هاي تكساس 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 تكساس. يلا ابويا يا ولد، يلا لحق، يلا هاي تكساس تكساس تكساس. لك هلا بالحب. لك هلا بقريقر، هلا بقريقر الوسخ. بعد قلبي. ولك وين وصل صيتك؟ ولك وصل صيت التكساس. ولك بالدنيا كلها صيحة، غاد بامريكا يصيحون مستر وسخ مستر وسخ قرقر وسخ. ايش حبالك ابو الحب ولا تطلع لي بالجديد؟ اعطيني مولاتك، عندك تواير لان عطشان قلبه مفرفع التواير. حلو. قبض واطلع يلا بسرعة. يقول تقبض تطلع غير ما نلحق، اسرع اسرع علينا الطين ما نلحق دوم. يلا قلبي. السلام عليكم. هلا حبه هلا. بعد اخوك هاي مظاهرات تكساس؟ اي قلب مظاهرات تكساس. اشكرك عيوني. اصعد اصعد قلب اصعد. هاي تكساس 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 تكساس. لك يلا بسرعة. يابا اي اعطيني مجال. يلا يلا ابويا لحق، هاي تكساس. يلا يا معود. هلا دلاي دلاي دلاي. هلا. Hi guys. Hello hello حبه hello. This is car. سيارة. إيه؟ تكساس؟ لا لا حبيبي هاي سيارتي. Yes تكساس. يابا ايه. ابو الحب لك ابو الحب لا تدمرني. لك انا شنو هنا طنطور خضرة؟ ولك مو طنطور. بابا طنطور. ابو الحب مشي لي اياه. هذا منين؟ هذا من تكساس، من تكساس اخويا؟ Yes. ايش عندك هنا؟ تكساس. أنا متظاهر أمريكي. خوش. جئت إلى العراق لكي أخذ بحوث عن متظاهريكم. تاخذ عنا. Yes متظاهريكم. كلها من عندي. Yes. هذا ايش عندك بيه؟ Yes. This is يسمى tire. ادري بيه tire. حرق. هاي حرق. خويا هذا باب بيت ما يقطع تدري. ولك هذا ما يقطع ينكسر. اسكت انت ابو الحب وياك. اقرا اقرا الوسخ، اعطيني مجال. سولف. لك هذا تايرك حتى حليب ديالك ما يطلع لبتك. Oh my God. صحيح. اي ما لك علاقة بهذا. Yes. اخذ الاحصائية من عندي. Yes. عندكم تيك توك؟ What تيك توك؟ No تيك توك. No no. تيك تك. Yes. مطعم تركي. No no امريكا no تركي no Turkish. النخو. No. ولك يعني لا مطعم تركي لا تك تك لا كل شيء. مظاهرتي يا شايخ خويا مظاهرتي. ولك يا ابو يا ابو. ها ولك هاي مظاهراتهم والله حاوية، ولك البيض يصيرون على صفعة والسود يصير، ولك شنو طليان. No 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 متظاهر خويا. امريكي. متظاهر امريكي رحم Yes. الله والديك. احنا هنا بالعراق يسمونا جوكريه، قال شو يسمونكم؟ No جوكريه، احنا متظاهر ابيض متظاهر اسود ضد حقوق انسان منسلب. اها. Yes. جيد جيد. Yes. بعد اخوك انا راح اعطيك الاحصائية من الاخير كلش كلش. Yes. واعلمنك الهتافات. Okay. اهم شيء هي الهتافات Yes المظاهرات. Yes. لو اريد احزام بظهر. Yes yes. ولك مو yes yes، قول هو هو هو. اهو اهو اهو. عافي. لو اريد احزام بظهر أهو. فوت بزوجتي يا تكساس. لو اريد زام. احزام بظهر فوت. طيب ادبت ادبت شنو هي؟ ولك هذا جايب لي اياه منين؟ ولك اسمع الهتاف عندي. إيه. Yes. اسمع الهتاف. Yes. يا هواي نمشي التكساس نحرق تواير عن جسر. هواي نمشي التكساس نحرق تواير. طيب ادبت ترى حرقك بالسويد. ادبت. Guys guys. Oh my God. اسمع اسمع. Yes. انا طالع وياكم. Yes. وفازع وياكم. بس ما ادري مظاهراتكم علينا. متظاهر اسود متظاهر ابيض. خوش. ضد حكومة قتل شخص نفر امريكا. لك على مود نفر واحد؟ Yes 1 واحد واحد 1 1. وهاي الولايات كلها طلعت. Yes. والوادم تعاطفت وياكم. Yes. كلها على مود نفر واحد. 1 1. خير 700 واحد ماتوا بيوم واحد. Oh my God. لا واحد قال لهم شلونكم؟ تحت صدق انت؟ وانتم على طالعين الانسانية مو؟ Yes. واحنا طالعين على مود حقوق، طالعين على مود ماي، كهرباء، دنيا، الامة كلها هنا. My God. انت شو تسولف خويا؟ وانتم عاد عايشين برفاهيه ومتونسين وكل شيء ما عندكم. Yes no. يعني هسه على مود واحد ينقتل طلعتوا انسانيه وكلكم وياه. Yes متظاهر. وال700 اللي ماتوا. Oh.